تسديد كرات نغد تاكزوم غماس الكومونتير دوكيومونتير هاد اللي سكرخ ونزور عن قران امدياز اخطر انزور مقورن ومرق دوزوان امازيغ نسوس اماتان محمد الحسن اجاحود البنسير الزوم لي ويسين لي زرين هن غلطة غيس غماسن نومزروي اللي غيسكر امردوكو نيخ 79 اللي غاد نيخ 69 يفض تزا تيماد تصديمرا ود تزا 69 ايسكر امردوكو سو اوبيل اخوذنا ديكا شرق نتا ديال الربيع تنروايس كلو ياشكي داريت ركادير مهمة ركادير غيسي بضع تقعز غيسي الطرايفة حتى نتات غين غادير تيزيان ضيضا فوق اديك دارس ربما إكا غير سيحاحا أنا شكون ناس أنا مزا غير سيحاحا أنا زيكي زورقا غني كيرخوف ولا جون قصود نيغي قال حال إفضل تزا طيماد تصديمرا ود تزا 1969 أي قال حال 69 تقريبا 69 تلقيران فدي فوق غاكو دالنا دي سيمون بوبكر الشتوك ماشي 79 69 أي قال حال 74 يفضل تزا طيماد تصديم دسامرا دكوز 1974 إسكيس يموتي زغم الراكش ستقميم لول الدار البيضاء النيغ تيزيان اللي غي يزميم كلو يتوك تومر كان تيزيان تيديغس يتوك تومر كني غي كالحبس نتا ديك لي الحاج محمد وتاولو قلت مناو الرئيس يضني الرئيسين لأن غنقف أيضا السبب اللي خطنوين وفانتنين غماسية تلمي أرقيس تدرب نفومارق أمزنتنا على أساس ورطفن الرخصة مساغين تدربن نيغ تيزيان أي سجلتوكت ومارق تيزيان نتيدياغس ومارق يلي دارس ومارق اللي كان وكذا يقوت غير اللي ضدي تيزيان ينقي صافي اللي عندنا قلت لي غير رضا يغتي ديال الماء ارزيكيزنت باصله يعني تابعها قماس تغمر الترجم يعني السن زود غصة ستوي مايسي زود غصة ستوي مايسي يضنا السار تغمر الترجم يعني السن الحربات غمرن زود خطا زند أقصد الحبس نيت زند اختاد نمايسي اسمها هيكش مغانوضة تسلم غيتاكات زند رجانو ماضون زند اختنا بهرايتو شهر من رجانو ماضون شكو لانت ليس البعض تدري لقيس البعض المسائل كليس النيغ شكو ما اللي كان مدياز ولي سكرنتا مدياز المسائل لا ستوانين نقينت شكون تا لين اماتان البنسير زرت نرجعو مادونا منش كدي مديات منش كدي يمديات درانين اكيسي فكا شوف الموحي اختن اللي غينا غيلاد اتلمتي لاني قل عين ورا الطرصوت القرام كاني فرقار كنتي التاوير حالا بد ولا بد داك مني روحو فوز زر ماني غير يقصر زر تالي غيني تلي غدا غينا يا نقصيد إيكا دا خويا ني تاكل نقراو كان ترقاسني راسولي غرم شوف نقراو كان ترقاسني راسولي غرم فهاد تديدا
أي سيميار نتا قوستات نتي السقوفة التقور تامنتي غاسحن حيمن سيميك إساكايسي قيلا قيونا فين الغافلت أدو كان هني تاقصهن غاصر زمغ أري غاصر بزمتي بيشكالات رولناك يفلقونا نكي دارك السوسوس الحال وكان راه اللي توهمتي قريمين نون وكان راه اللي وكان راه كتسقوات مانيتني وين شوف وحدي تقود شوف العهد يموت أنا خطا ديويتي الدغف ربما فاضمانيتا في سكرتان العهد يموت تصبر الحب ورسولي ليلة من ياتي ناقص العهد يموت يعني ناقص ألا لا دلال العهد يموت ألا لا دلال تصبر الحب ورسولي ليلة من كتني وحبيب الكاس النمان نتجلس ناري غنقاس من نكار الموت نقران الوالدين مرفلات النخ نجلس ناري ناوي تدار الباسكر غاسل كاغيط ناسي تسلمو في دات نور تنفقاغ راه غلوي ناوي دارت الباسكر غاسل كاغيط سول نسخ الطوموبيل مساكي التاسيق غاريك شمد الباب المحل الناياخ ميا نضيف الله نوريت الشيطان يغي لك ندور ديوني غروليات نسمح لك واخا راه نصغالي لي نشيت يغنش ظروف الحب النكورية سهلا نغنش ظروف الحب النكورية سهلا يقولوا ذكيش العبورتا يقولوا ذكيك العبورتا كمل غيور راس نسكر السيبان مسات نفال أسول نسكر الشهود يتكر كاسي سلام أجلس نصحو لك دوبات غير فوق المحالة غار زراي بيداق فلاسة نصوص إما قرني الدلباب ريال سنتت عاد نخرج سيتي تاغاتي الطرفيات تنغدر نقيت سنتايور نكرغ أولا الدوراد نطغي هقا غفوس ربي حد واش الريقا ورلك منا غمير لا هادي موتي والنوري جرب نفكا سنتلك الطول سناختي تاغات خيرا قدامن كي رسول حتى الجاغيان أي تنين رزيغك يستيغاس غيمي كور نموت يعني أنه يفكى العهد إن لا أشكون كتينا حبيب نفكاس لمان نتجلس ناري نقاس من نكار الموت إن العهد أراتيد نفتو نفكاس أفوس نتجلس ناري شوف أنه العهد والتي إفكان يقام يتاق والتي إفكان يرزيت أرقيس يتفو إني خط العهد يموت غيدا غيبدا أريسكارا مرق في خفنس توجانس المسائل اللي ستران ربي هدو يا غي أنا مزغرا صنفور نبينا غي شوف ديما التصوف أردار ستيلي زرطية تالي غدا سميتو أنا أركايا لالي تجينا ريالا باب نصا يكشف اللاسا الحمايوت نيجي ويهلكنا شوف غير لي يا المكان ما كيسينا حرمي غربا داخ كاسولا وين اختفاوت أو نقاضي لي ركمني غير ترسق تافوكت ورسولي دلكم غطسهم ولا التصل شوف يوم ديال شوف يفكات أضل يركمن يغي ترسق تافوكت ورسولي درك ومسغطسهم ولا التصل شوف إمديات درانين اللي يفكا الصورة الشعرية الرمزية الكليسيوس الوصف اللي توصف تيغوسوين رنطفا درس من قوتنت أسيدي ربي غنسيتوني لقلم الأكراسيد العرش نوني ألا داباي قسم سلمتي القصر ناغل جنت ناري غي نكي ولو أنا ديرورنا ميني شوف غيلا أرقيسي شغلة لي غدا يكشف ستو درت نتجار دبو الهوا
شغل التجر هناك زك صباح الربايع شغلني أسنتي سورة ضفوسي أسنتي سورة قناتنا طفوسي وريف ضروري الظل إكلنا كوي لكاس البراد نطعم ري أبابني موري قنا طايغي طاسي مقارت لك من زوج وراوني فاقي سولي غد نكراني بينيت فلاسي وريمكي نادي الزور أمراتي شوف كرا الهوات ذكرا ومارق اللي دار شيلان غيك اللي ميم غيك اللي استيوصو غيك اللي استيسر فدايف توسيا توختنيغ وماري غير يكمل ما تيجيران السبعينات من تقريبا اللي غيموت يجي اللي غيموت عبد الحليم حافظ يلي الجفاف غلو السبعينات خطلنا على السلامين ودا على السلام على لاي طلعنا تلك من العبر كنت مزين 300 ريال اضطروا وما نزان اضطروا وما نزان 800 ريال تلك من العبر كنت مزين 300 ريال اضطروا اللي من زاس الميزان غير اللي واتاي الناس ورو كان سخن مكليران من دنيا نقراو نغص موس نغمراو ونا الدار سيدي يكرا ورا ويصلح يا زنت الخارج فلاس يتنفاق الدكان ياوي تنبر نسيلين لك غيت يا راه برات تلاقيش 50 ووال يعني سخان قوز نتخيل كاس نغمرا وين الناس يوي هاني باك تمارات الكمت ارن صاغيك شوط نصغا غنو لامان اي اللي كلو تزنت يوي تنواليم كي تمو السنه دان خوري كيواتاي وكان رد الصفيد مسكينه امر لا وكان رد الصفيد وفروخ امر لا لوف ابا صغاري سوق الكندي صاغي فاس يفي السد وغادي يوي تنبرس لهم الكاغي شوف غير كي توصف حتى تروان فرنسا اختي زيان دير بفرنسا ولا طفني ويسلم الخارج زرت يا تخت نتغاب سوين زر خطا اللي غادي اللي غدا غيبدا الاتهالي بدر لي خطا اللي غينا سميتو اللي غينا بسم الله وسي غدا القلوم هاد الغميق زرت الطافيه تخت وما نسي غاد يخصيش كشمه راد حاول غاد تنشر غير البعض نتغوري وين البعض يقصدن غي دوان يعني يقصدن اشكو يختكشم تسومار خصك الاف وشنغمشك افضان الاف الفيديوهات باش تني تمارك تني تمثلنا تنميرت